أجواء مثيرة هنا في يوم مباراة كبيرة، أجواء تليق بمباراة الكل ينتظرها والكل يتحدث عنها. سنكون معكم في تغطية مميزة بعد قليل، فلا تذهبوا بعيدا. That's my best friend. That's my best friend. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين. كل سنة وحضراتكم جميعا بخير. إن شاء الله النهاردة معادنا مع الإصدار الأول من باتش أفريكان إيجل لنسخة فيفا 23 بعد النجاح الحمد لله اللي حققناه في فيفا 22، طبعا ببركة ربنا سبحانه وتعالى أولا، ثم بدعوات ووقوفكم جنبي. إن شاء الله النهاردة هنبدأ نشرح طريقة تركيب الباتش بشكل بسيط جدا، وكمان هنعمل خطوة بسيطة كده في الأول، لأن في ناس كتيرة للأسف الأداة مع التطبيق الجديد ال EA ما بتشتغلش، يا إما بتشتغل بس ما بتشغلش الباتشات أو المودات. تلاقي اللعبة فتحت عادي خالص ما فيهاش أي باتش موجود لو أنت ضايف باتش أو حاجة. طيب دلوقتي هنعمل الخطوة دي، بس قبل ما نعمل الخطوة دي احنا هنعدي الخطوة دي ونمشي مع الخطوات تركيب الباتش عادي خالص في الفيديو، ونجرب الاول قبل ما نعمل الخطوه دي تحسبا، لان في ناس بتبقى شغاله معاهم من غير الخطوه دي، وفي ناس لازم تعمل الخطوه دي. فاحنا هنجرب الاول بدون الخطوه الاولى اللي انا هعملها دي، وبعد كده نشوف لو ما اشتغلتش معانا نعمل الخطوات اللي هنمشي عليها دلوقتي. طيب هنبدا دلوقتي بالخطوه دي، وهي انك اول حاجه طبعا هتفتح التطبيق الاي اي، وطبعا انت اونلاين فاتح اونلاين. انا معرفش بصراحة بالنسبة للناس اللي مفعلة التفعيل على التطبيق دوت شغال ازاي، لكن اوريجن لو اوريجن شغال معاك خلاص انت هتمشي على اوريجن بنفس الخطوات القديمة. والاول ما بتفتح التطبيق بتخش على الجيم لايبراري اللي هي بتفتح لك الالعاب بتاعتك اللي انت شاريها على الاكونت. تدخل على البروبرتيز، بعد كده احنا بنروح بنشوف نلاقي في حاجة هنا اسمها advanced launched option. دي هنا احنا بنكتب المسار بتاع فتح اللعبة، نخلي اللعبة تقرا الملفات منين، او نكتب المسار ده بس بنكتبه زي ما هو كده بالظبط. هسيبه لكم في الديسكريبشن تحت، هتكتبوه زي ما هو بالظبط، الكابيتال كابيتال والسمول سمول بنفس الطريقة كده. وبعد كده بنعمل سيف او بنقفل الخانة دي خلاص، وبنرجع بعد كده نعمل اوفلاين ازاي؟ ان احنا بنفصل النت نهائيا، ودي اضمن حل. نيجي بعد كده في طريقة تركيب الباتش، وهي خطوات سهلة جدا احنا شرحناها قبل كده كتير بس هنعيدها مرة تانية. طبعا انت بعد تحميل الباتش بتفتح بتفك الضغط من على ملف الباتش، بيظهر لك ملفين، واحد خاص بالمود والتاني خاص بالسكواد. اول حاجة هنعملها هنفتح الاداة، بعد كده بنختار الباتش بتاعنا او المود بتاعنا. لو في اي مودات احنا ضايفينها قديمه بنحذفها تماما، وبعد كده بنضيف المود بتاعنا وبنفعله بالشكل ده الناحيه التانية. بعد كده بنروح على الملف الباتش، وبناخد ملف السكواد بتاعنا نعمله كوبي ونحطه في الماي دوكيومنتس. بنفتح الماي دوكيومنتس سيتنجز فيفا 23 سيتنجز، بعد كده بنحطه هنا. لو في عندنا اي سكوادات تانية وعايزين نحذفها بنحذفها، مش عايزينها خلاص احنا بنحطه، وهنعرف ازاي نختاره من جوه اللعبة. بنختار اللانش، بس بنختار الامر دوت الاول، ما بندوسش لانش على طول، عشان لو في اي ملف عندنا جوه وباتش ضايفينه قديم بنحذفه وبيشغل الجديد على طول. بعد كده هننتظر شويه، طبعا هي هتاخد وقت معاكم في الاول، محدش يقلق خالص. بعد كده ان شاء الله هتلاقي اللعبه بدات تفتح معاك. بعد ما فتحنا اللعبة طبعا احنا بنكنسل بقى اي رسالة تظهر لك في الاول اللي هو فشل التحديث او فشل تحديث السيرفر او كل ده خلاص عادي مفيش مشكلة. احنا كده عشان احنا عاملين اوفلاين. بندخل على سيتنج، ملف التعريف، بنعمل تحميل لملف التعريف بتاعنا اللي هو ملف السكواد. بعد كده خلاص ممكن اعمل حفظ ملف التعريف، بحيث ان انا خلاص اضمن ان انا لما افتح واقفل اللعبه، او لو اللعبه خرجت مني وانا شغال وجيت افتحها تاني ما عدتش الخطوات تاني، مش حابب خلاص اوكي. وبعد كده نبدا نستعرض الباتش بتاعنا. هنلاقي طبعا زي ما قلت لكم انا ضفت الدوري المصري كامل، وهنلاقي فيه دوري تحت عالم جنوب افريقيا،
شامل حوالي 12 فريق من أفريقيا، شاملين الفرق العربية والفرق الأفريقية. إن شاء الله في الإصدارات الجاية هيتم تحديث الفرق دي بكامل اللاعبين بتاعتها والأسماء والطاقات. إن شاء الله الدوري المصري هيشارك منه أول وتاني في دوري أبطال أفريقيا، ومع ال10 أندية من الفرق اللي هي الميكس اللي عاملينها من أفريقيا. وبإذن الله هيتم إضافة كمان الدوري التونسي في الفترات اللي جاية إن شاء الله بإذن الله. أي تعليقات، أي اقتراحات هتكون من خلال الجروب. طريقة الاشتراك على التواصل معايا على الخاص، وفي عرضين زي ما قلنا. أتمنى الاشتراك في القناة ودعم القناة، وأسيبكم مع عرض بعض الصور واللقطات من الباتش.